وهذا الصمت يعجبني مداه، صداه من مرايا يكشف الألوان ويعري زوايا الأركان. عالم بعملة السكون تخمد فيه الزوابع وتتمايز فيه الحروف، كما تلك القلوب. هذا الصمت بين الترب والتبر حكايته في الوجود، غسله لأقنعة ووجوه، لعبة ساحر في رؤية الأشباح خلف أسنان الابتسامة تنتظر أضراس الافتراس، هدوءا للعاصفة وانتظار يغتال كل آت. صمت يجرح ويمزق الحكاية، يفرقع المصابيح الخادعة، لكن صمتي بركان يعيد الانفجار، جبل أنفاس وقبضة على رقصة الأشجار. وللصمت حكاية في ضيافة امرئ القيس، وهو ليل كموج البحر. متى كان الهدير سكونا؟ حيرة وجنون في ضيافة الروح، هو مفتاح الفرج والحكمة، نار غير مشتعلة، بركان موقوت خامد، حرقة نائمة، دواء للعدم والسراب. في ضيافة نيتشه، خلق للضعفاء ورداء يلبس للجبناء، ضحكة الموت الساخرة على نصب على قرابين، تحت رحمة النصل هذا المتعطش لفورة حمراء. في ضيافة الطبيب، ألم سريري، سر مهني يؤجل النهايات بعد وصفة دواء. في ضيافة شهريار، وما أدرانا ما شهريار، شرط للنهاية طبعا من حكي شهرزاد لكل ذي الحكاية، وطبعا هو الخائف من كل هدوء يلي الرواية. سيستضيفه فرويد حين الغروب: ما صمتك؟ شهريار: لا أدري.
حكمة أم خوف يحجب العاصفة؟ لا أدري، سهاد وأرق جعلت عرق النسوة وحمرتهن الفائرة سقاية لجفوني غير النائمة. لا أدري، لكل ملك عقدة ونزوة، ولكل ملك سراديب مخترقة. لكل ملك عقدة ونزوة، ولكل ملك سراديب مخترقة. هذا الصمت أكبر المتواطئين، يجري ويسري جنا داخل الشرايين. أنا شهريار الملك العظيم، يخاف من فوهة إبريق ولا ترعبه رجة براكين. ضعفي وسادة من صمت رغم نعومة الحرير. وكانت عيون شهرزاد تسقي الحروف يا سادة خمرا معتقا، عله يرجع قابض أرواح العوان من شهوة صمت إلى حلم رحيم.